وفي سلام يا رايح للحرم ادعيني وسلمني على هذه الأمم. انظر للكعبة يا محلاها نور وجلال يغشاها. انظر للكعبة يا محلاها نور وجلال يغشاها. يحرسها ربي ويرعاها اذكر يا من هاوي. طيب انا منتظر الله بالنبي شغلني شغل كل بصري. هنيئا يا رايح للهادي بالنبي شغلني شغل ما كلمني عن من باب السلام بتأدب واحترام. ادخل من باب السلام بتأدب واحترام. ونعملها في حق ودي سلامي يا رايح الحرم مش قلت لك الليل عند احمد سلامي يا رايح للحرم. يعني جبتك عندي لك بالدعوه. الكعبة يا محلاه وجلال يغشى. قرص الكعبة يا محلاها نور وجلال. نزل يا يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى يا طيبة إليك نشتاق أضمانا يا طيب الفراق. يا طيبة إليك نشتاق أضلانا يا طيب الفراق. والدمع في العين حراق نشتهي رؤية العدنان. رؤية العدنان يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نعانا. قبلتي بيت الله صابر علاني يوما لك سار. जी तो व्यूवर्स कैसा लगा आज का व्लॉग? यकीनन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया है, बहुत शुक्रिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अल्लाह हाफिज़।